حبايبي، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ورجعنا لكم في مقطع جديد. طبعا هذا المقطع هو إذا حد البطاطا، مثل ما انتم شايفين عندنا 3 أكياس وهذا مفتوح. وخلينا مع المقطع. يلا افتح. من أول ما في ولا حاجة حتى الخليج والعقاب قوية عندنا اللي جبتها انتاجي. اوه ماي جاد. طبعا بدنا نحط الثلاث في الكيس. لا كثير حلوة كثير. لا كثير كويس. كيف خليني نشرب جنبك. روان بس ليش أنا عندي بس خلاص أنا بديت نشرب مي. طبعا مثل ما انكم شايفين فتحناها ثلاثنا ويلا خلينا نبلش اكل. وهلا نضل شوي كمان ضل شوي كمان شوي. طيب بس حار. وهلا كمان خلينا نكمل. لا تنسوا اللايك والشير واشتراك في القناة. حار كتير. ومعكم عمر. نحن نعمل فريق ثاني. والله حار. أنا كنت حخد روان هناك بعمل حدنا التحدي. والله روحوا جربوا هاي البطاطا كثير حارة. حار يا درجي، والله حار كتير. حار روحوا جربوه. هلا احنا كويس وهي كمان مثل كمان هو نحن نوع ما ناكل كيس هاي حار يا درجي. حار خلص رح عايزين نشرب تعرفوا تحدي نشوف حار. مين رح يخسر ما حار؟ يعمل الضغط والله حار. طبعا هو اخي يشرب مي. ممنوع نشرب مي واللي بيخسر لازم يعمل 25 طيب. هو انا كمان بس الفريق اللي عندي غزانا مودي احمر احمد احمر لا ما خلص والله بطلت احسن كملوا. واللي مش هادي كملوا. والله حار. حار يا درجي والله. طبعا انا شايف عمر اول مرحله انا وهلا صرها انا رح افتح صرها رح اخلص وبعدين بلش بالثاني انا وياه عشان ما يصير غش. حار هلا خلص الله. بس انا ما في عندهم حار والله حار. طبعا عمر مبين بده يفوز علي. انا هو ما ضل له غير كم حبه.
والله حار عم بطلع أحسن كمل كأنه. بشكل كبير صوتك تصير. هايتو؟ لا. لا. انت نتهدى. حار. شنو؟ ميتر ثاني. كنا احنا ما حبينا نطول في تمام جيب لك قنية ماي هذا. شوف. تتحرك. ممنوع الشرب حتى الخليص. اللي بالي الخليص إذا كده عم بهدلنا. الدقيقة نشوف كم دقيقة. 4 دقايق. يكفوا نحن. أنا بقول ساعة بس الوقت قاسي. ايوه صرت. حبايبنا أول فيديو ما حبينا نطول أكثر. حبينا نعمل إنه فيديو حلو وسهل عن حاجة بسيطة خالصة وإحنا شايفين. خلص. بدر غير هذا. هلا نحن ناكل ثاني فيلم وهلا راح ناكل شو حارة وهلا راح نحط له خليكم معنا وتاكل كثير حار. طبعا هو الفاز ولا مهلك بداع مقطعي. خليكم مع المقطع. والله حار. حار والله حار. لازم نشرب مي. بدي اشرب مي. عمر يا عمر. عمر تعال كمل. وانتو لما كبيتوا يلا. والله حار. اعطونا قلة الماء ما نشرب نحن كمان حبتنا. يلا هلا بدي اعمل طبعا 25 دايت. نعم تحدي. طبعا هلا بدي اعمل دايت. عمر نزل يشرب راح على صحنه ورجع هنا اعمل دايت. يلا خليكم مع المقطع. يلا طبعا اجا عمر يلا تعال بدي اعمل دايت. انت عد انا بدي اعمل. يلا عد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 قطع حسين والله. حار. يلا ايش بيك؟ 11 يبعت لك الحمى كبيرة. 14 حسين. يلا طبعا بدي كمل. يلا عمر عد. قلنا 14 ولا 12 15 16 تعال شوفي أنا 17 بعد الحمى والله تطني في المي 16 20 21 22 23 25 حاج. قرب لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك في القناة ومع السلامة.